مثل حديث الولادة، الفراخ حديثة الفقس تتبرز كثيرا على شكل أكياس برازية التي تنتج فقط من الفراخ حديثة الفقس، وهي شائعة بين فصيلة العصفوريات. ولكن إذا نظرت إلى أعشاش معظم الأنواع فلا يوجد دليل على ذلك. لذلك أين يذهب هذا البراز؟ وكيف يظل العش نظيفا؟ يبدو أنه واحد من أكثر السلوكيات الفريدة من نوعها، والتي لا تحظى بالقدر الكافي من التقدير والصراحة تجاه الطيور، وهي واحدة من أكثر الأمور إثارة للاشمئزاز أيضا. ربما كنت قد ألمحت العملية من قبل، حيث تتم تغذية الفراخ من الوالدين، ثم يتبرز ويتخلص الأبوين من البراز أو أكله كوجبة خفيفة. على الرغم من قلة الأبحاث، تشير الدلائل إلى أن الأكياس البرازية لها عدد من الاستخدامات. قد استخلص مورفي وخوان دييغو، عالم البيئة بجامعة غرونجين الذي كان يدرس الأكياس البرازية منذ عقد من الزمن، ودراسة ما يقدمه هذا البراز من منافع. الكيس البرازي هو في الأساس حفاضات للبراز كما يقول مورفي، فهو يوفر للوالدين هيكلا قائما بذاته يتيح لهم بسهولة التقاط البراز وإزالته من العش، وإلا فإن هذا البراز سيتعفن ويتحلل. وفقا لبحث أجراه ألبانيز ألامو، فإن الغشاء قد يساعد أيضا في الحفاظ على صحة الطيور. فهناك مجموعة جسدية من البكتيريا أو الكائنات الحية الدقيقة التي يحتمل أن تكون خطرة في البراز، والتي قد تؤثر على الوالدين أو الفراخ. لذلك الكيس أو الغلاف الذي يحيط بالبراز فهو يقوم بالقضاء على هذه البكتيريا السلبية. تأكل الطيور الأكياس البرازية لأن براز الفراخ يعمل كعلاج غذائي، وهي سمة تعرف باسم البلعوم. يقول إيبانيز ألامو أن الغشاء قد يساعد أيضا في الحفاظ على صحة الطيور، فهناك مجموعة جسدية من البكتيريا أو الكائنات الحية الدقيقة التي يحتمل أن تكون خطرة في البراز، التي قد تؤثر على الوالدين أو الفراخ. لكن الغشاء أو الكيس الذي يحيط بالبراز فهو قاتل لهذه البكتيريا السلبية. تأكل الطيور الأكياس البرازية لأن براز الفراخ يعمل كعلاج غذائي، وهي سمة تعرف باسم البلعوم. يقول إيبانيز ألامو أن الأبوين يريدان تناول البراز لأن الفراخ لا يمكنهم هضم الطعام الذي يتناولونه بشكل جيد، فلا تزال هناك طاقة ومواد غذائية متاحة في تلك الأكياس. الآن بعض الطيور البالغة تأكل الأكياس طوال فترة التعشيش بأكملها، لكن الغالب يأكلها فقط عندما تكون الفراخ صغيرة. وتلاحظون هنا أن العش بدأ يتسخ، وتوقف الزوج عن أكل الأكياس البرازية. يعتقد كل من إيبانيز ألامو ومورفي أنه مع نقص المواد الغذائية في كيس البراز للفراخ الكبيرة السن يبتعد الأبوين من هذه العادة، حيث أصبحت القناة الهضمية للفراخ أكثر كفاءة وأقل ضياعا للمواد الغذائية في برازها،
وأنها لم تظل محاطة بالكيس. لذلك سيتوقف الأبوين عن أكل البراز لأنه أصبح مضرا له وليس به أي منافع.